bonsoir ومساء الخير ويا اهلا فيكم بحلقة جديدة من هيدا حكي. Bonsoir band، اهلا بالشبيبه، كله تمام؟ Bonsoir. انا ايه انا الليلة جاي احكيكم بموضوع كثير مهم وحساس وبهمني وبهمكم جميعا، الا وهو موضوع ال junk food. Junk food يعني انا شخصيا ما بيعني لي اكل صحي وما صحي وما بعرف شو. Junk food يعني انه في اطيب من همبرجرية مثلا، تيجي هيك ثلاث طوابق مع تراس وجنينه تحت كذا، عن عن القطة من تحت هيك حتى شرشر وكذا، كاتشب وقصص وثياب وزوم وكذا. انه شو بيقعدوا يقولوا لي كم كالوري في بهالساندويش، وبركزوا لي انه لا no no no، خبز ابيض ما بيسوى، يعني بدك شوفان يما اسمر يما حبه قمحه كاملة ما بعرف شو لشو ما بعرف. يعني بصيروا يعدوا لي انه no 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 كم قريتي فيه من شوي بهالصحن، ولا ما بيسوى هيك. خلص ça va، كل ولا كل، دروب بيض غنم، دروب راس بشحم، خاعات لسانات، ايه كل انه بنصحوا، بس انه ça va انه ايه واذا بنصحوا يعني انا ناصح وكل العالم بتحبني ومهضوم والنسوان بحبوني. ايه ça va حبيبي حبيبي، merci merci merci، I love you. بعدين انه انا ليش فكركم هون؟ ليه انا هون ليلى؟ ليه؟ لانه عادل بغار مني وبغار انه من ذكائي وسرعة بديهتي. وبعدين مش بس هيك، لانه البنات بس شوفوني دبدوب مثل دبدوب معهم دمك تا فيني بوسه مجي فيني مجي. شادي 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 ناشف، يو شو بك؟ شو في عبدو؟ شو شو في؟ إيه انت هون؟ لوين بدي كون؟ بدنا نبلش الحلقة. شو نايم عم تحلم؟ ليش وعدتني؟ عم بحلم. ايه كنت عم بحلم. كنت عم تحلم؟ ايه. شو عم تحلم؟ ماشي ماشي مهم. ماشي مهم؟ ماشي شو؟ لا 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 اعترف. انه عادي عادي ما عادي. حلم عادي. حلم عادي. ها؟ طب فينا نبلش الحلقة؟ يلا. رولي منعد؟